الجهاز التنفسي هو جزء حيوي من حياتنا، لكنه يتعرض للكثير من المشاكل. تخيل أنك تستنشق الهواء وفجأة تشعر بأنك تكافح. من الربو إلى الانسداد الرئوي، هذه الأمراض تجعل التنفس كأنه سباق دون حركة. أحياناً يبدأ الأمر بسعال بسيط، لكن لا تستهين به، فقد يقودك إلى عيادة الطبيب. إذا كنت تستيقظ في الليل وتشعر أن الهواء يهرب منك، فقد حان الوقت لتفكر في صحتك. تذكر، كل نفس تأخذه هو فرصة جديدة، فاحرص على ما يدخل رئتيك.